متابعتي لحفل جوائز لعبة السنة جيم أوردز 2024 غلطة مش هتتكرر تاني. فبعد أكتر من 3 ساعات ونص من الملل أخدت المقلب بجد. 3 ساعات ونص عملت فيهم حاجات ما عملتهاش يوم أجازتي. عزيزي الجيمر اللي بيتابعني، لو ما شفتش الحفل أهنيك، أنت محظوظ. العرض كان مليان بفقرات كرنج وعروض لألعاب مش مهمة بالنسبة لي على الأقل. في الفيديو ده هقدم لك ملخص لأهم الجوائز وأهم عروض حفل الجيم أوردز 2024 مع انطباعي ورأيي الشخصي عنه. وكالعادة الفيديو هيكون متقسم عشان تروح للجزء اللي انت عايزه من غير ما اضيع وقتك. بس قبل ما نبدأ ما تنسوش ندعي لكل اخواتنا في جميع أنحاء الوطن العربي إن ربنا يثبتهم وينصرهم. أعزائي الجيمرز في كل مكان، أهلا بيكم. أنا إسلام وده مش جيمنج. بداية حلقتنا هتكون مع أغرب المواقف اللي حصلت في حفل الجوائز، ونبتديها مع ترحيب جيف كيلي بكين كوتاراجي، الأب الروحي لبلاي ستيشن ومخترع الجهاز، اللي أول ما اتقال اسمه افتكر إنه المفروض يطلع على المسرح ويقول كلمة، لكن المفاجأة إن جيف كيلي كمل كلامه عادي، وواضح إنه ما كانش فيه تنسيق مع كين، والترحيب جه بشكل مفاجئ، والموقف كان محرج جدا. الموقف الثاني هو من فيل سبنسر اللي ابتسم ابتسامة سخرية وقت فوز أستروبوت بلعبة السنة، كأنه بيسخر من الجائزة. وللعلم في آخر كام سنة مفيش ولا حصرية واحدة للإكس بوكس اترشحت للجائزة دي، وكأن بلاي ستيشن محتكرها. شفنا كمان تواجد لهيديو كوجيما، ومع ذلك ما شفناش أي عروض للعبته Death Stranding 2 أو أي أخبار عن OD. ونروح بقى للجزء اللي المفروض انه مهم في الحفل. خمنوا معايا كده، طبعا الجوائز نفسها اللي تحس انها فواصل بين فقرات الحفل مش هي اساسه. افضل لعبه قتال فازت بيها تيكن 8، افضل لعبه واقع افتراضي فازت بيها باتمان اركام شادو، افضل لعبه رياضيه EA FC 25، افضل لعبه رياضات الكترونيه من نصيب ليج اوف ليجندز، افضل لعبه مستقله واولى لمطورها، وافضل لعبه جوال كانوا لصالح بلاترو، افضل لعبه محاكاه استراتيجيه لفروست بانك 2، افضل موسيقى للعبه فاينل فانتسي 7 ريبيرس، افضل لعبه اكشن بلاك ميس ووكونج، بالاضافه لجائزه افضل لعبه بتصويت اللاعبين. اكتر لعبه منتظره كانت GTA 6، افضل اداء للممثله ميلينا جيرجنز عن دور سينوا من لعبه هيل بليد 2، وافضل تصميم صوتي لنفس اللعبه. اما لعبه ميتافور ريفانتازيو فحصلت على 3 جوائز مستحقه وبجداره، هم افضل اخراج فني، افضل قصه، وافضل لعبه RPG. وانا بلعب اللعبه اليومين دول يا جماعه، وفعلا اللعبه مقدمه محتوى ممتاز جدا، وبقالي فتره كبيره ما استمتعتش وما اندمجتش في لعبه كده، وانصح اي حد بيحب العاب الRPG انه يجربها. جائزه لعبه السنه كانت من نصيب أستروبوت، بالاضافه ل3 جوائز تانية، هما افضل لعبه عائليه، افضل اخراج، افضل لعبه اكشن ومغامرات. وهسيب لكم قائمه كامله ببقيه الجوائز تحت في الكومنت. بالنسبة لأهم العروض في حفل الجوائز، طبعا هنبدأ بالأقوى وهو ذا ويتشر 4. في الجزء ده البطلة هتكون سيري مش جارلت، ودي مش مفاجأة الحقيقة بعد مجموعة من التسريبات والتوقعات والأخبار، خصوصا إن سيري هي البطولة النسائية السنوية في الرواية الأصلية، وكمان الجزء الثالث من سلسلة الألعاب. وحسب كلام مخرج اللعبة سيباستيان كاليمبا اللي شايف إن شخصية سيري تستحق يكون لها رحلتها الخاصة. سيري دلوقتي ويتشر كاملة قادرة على تحديد مصيرها وهتمشي ورا شعورها وشغفها، وده اللي بيميزها عن شخصية جارلت صياد الوحوش المخضرم، وده برضو اللي هيسمح للاعبين بتحديد شخصيتها. قولوا لي انتم ايه رايكم، هل حابين تكملوا القصه مع سيري ولا حابين ان جارلت هو يكون البطل الرئيسي دايما، خصوصا ان صوت جارلت ظهر في اخر الاعلان وهيكون له دور في الجزء ده؟ احب اشوف ارائكم تحت في الكومنت. تم الكشف عن لعبه منفصله من سلسله الهاك اند سلاش الغنيه عن التعريف نينجا جايدن، واللي هتكون بعنوان ريج باوند. اللعبه من تطوير فريق ذا جيم كيتشن اللي عمل لنا لعبه بلاسيفيموس، ومن نشر دوت مو اللي عملوا لنا العاب زي ستريتس اوف ريج 4 وسلاحف النينجا شريدر ريفنج. وعلى نفس الاسلوب اللعبه هتكون ثنائيه الابعاد سايد سكرول، وهتتوفر في 2025 لاجهزه الجيلين السويتش وكمان البي سي. وانا شخصيا متحمس ليها جدا، على الرغم اني كنت منتظر جزء جديد من نينجا جايدن او ريميك او ريبوت. وفي مفاجأة غير متوقعة تم الكشف عن جزء جديد من لعبة مافيا بعنوان The Old Country. العرض ركز على تقديم تجربة سرد سينمائية مع لمحة عن عالم وشخصيات اللعبة وبداية قصة المنظمة الإجرامية. اللعبة هتتوفر في صيف 2025 على أجهزة الجيل الحالي والبي سي. وكالعادة حضور قوي لكابكوم مع الإعلان عن 2 من أهم عناوينها الكلاسيكية. الأول هو عودة سلسلة أونيموشا بعد طول انتظار ومطالبات من محبين السلسلة. الجزء ده هيكون بعنوان Way of the Sword، اللي شفنا لمحات صغيرة جدا منها نظرا لأسر العرض. اللعبة جاية لنا في 2026 وهتكون متوفرة لأجهزة الجيل الحالي والبي سي.
اما العنوان الثاني هو جزء جديد من لعبه اوكامي مع تواجد للمخرج هيداياكي كاميا، ولسه مفيش اي كلام عن ميعاد الاصدار. واخيرا اعلنت سكوير انكس عن اطلاق لعبتهم فاينل فانتاسي 7 ريبيرس على اجهزه الحاسب الشخصي في 23 يناير 2025 مع دعم كامل لتقنيات الدي ال اس اس والفي ار ار، مع مزايا وتحسينات على الاضاءات والموديلنج وكمان القوائم. وانا شخصيا متحمس ليها جدا بعد تجربتي للجزء الاول، وحابب اكمل الرحله للاخر. كشف المخرج الشهير جوزيف فارس اللي عمل لنا العاب التيكس 2 واوي اوت، المره دي هيقدم لنا لعبه جديده بتتبع نفس اسلوب اللعب التعاوني بعنوان سبليت فيكشن، مع التركيز على تقسيم الشاشه بين لاعبين، وجايه لنا في 6 مارس 2025 على اجهزه الجيل الحالي والبي سي. اعلنت شركتين فروم سوفت وير وبانداي نامكو عن لعبه منفصله من عالم إلدر رينج بعنوان نايت رين، واللي هتكون لعبه تعاونيه وجايه لنا في 2025 على اجهزه الجيلين والبي سي. واختام العروض كان مع لعبه المطور نوتي دوج، مطور انشارتد وذا لاست اوف اس، واللي واضح انها جابت العيد بعد ساعات من الكشف عنها، واتعمل عليها سيل جارف من الميمز والكوميك وكمان الفيديوهات، واللي خلت المطورين يقفلوا الكومنتات على فيديو عرض اللعبه. ده غير ان القصه كلها اتسربت من احد العاملين اللي موجودين في الاستوديو، ردا منه على توجهات الاستوديو في السنوات الاخيره، وده كله بسبب شخصيه البطله. اللعبه هتكون بعنوان انتر جالاكتيك، وبطلتها هتكون على متن مركبه فضائيه بعد انقطاع الاتصال بالكون الخارجي، واللي بتحاول تخرج من كوكب مخرجش منه حد من 600 سنه. لو هنتكلم عن انطباعي ومشكلتي عن حفل الجوائز، فمدة العرض مبالغ فيها جدا، أكتر من 3 ساعات ونص، نصهم كان فقرات ملهاش لازمة وملهاش علاقة بالألعاب. أنا مش بشوف في حفل جوائز الميوزك أوردز أو الأوسكار حد بيتكلم عن الألعاب، فليه في حفل جوائز الألعاب الفقرات دي بتاخد أكبر من حجمها؟ ونجيب مغني زي سنوب دوج اللي بالمناسبة مش أحسن اختيار، بالإضافة لشخصيات المابتس اللي كانوا بيتريقوا على كلام وأفعال جيف كيلي نفسه. الحفلة كان فيها كمية إعلانات مش طبيعية لمنتجات واكسسوارات، لدرجة إن احنا وصلنا لاعلانات على خصومات من امازون، وما زال التعامل مع الفائزين كانهم على هامش الحفل، وان الجوائز كانت فواصل ما بين الفقرات، فكان بيتم الاعلان عن كل فايز بدون تكريمه على المسرح والقاء كلمه. ده غير فوز لعبه استروبوت بلعبه السنه، اللي كتير مننا شايف انها جايزه غير مستحقه، لكن خلونا نتكلم بصراحه، اللعبه قدمت جيم بلاي كويس جدا مع افكار ممتازه وممتعه. صحيح معظم الافكار دي متاخده من العاب تانية زي ماريو جالاكسي، وده باعتراف الفريق المطور نفسه، وانا شايف انها اخذت 3 جوائز مستحقه، وكنت اتمنى ان جايزه لعبه السنه تروح لبلاك ميس ووكونج او فاينل فانتاسي 7 ريبيرس، خصوصا ان دي اللعبه الاولى للمطور الصيني جيم ساينس. شايف ان ده ممكن يديهم حافز ويكون شرف وتقدير كبير ليهم. وما ننساش كارثه ترشيح اضافه إلدر رينج للعبه السنه، ودي اول مره تحصل. كان ممكن نعمل جايزه اسمها احسن اضافه للعبه، ده غير ان إلدر رينج اصلا فازت بلعبه السنه في 2022. ده طبعا غير ظلم بعض الالعاب نظرا لتوقيت اصدارها زي انديانا جونز اللي محققه نجاح كبير جدا الفتره دي، والعاب تانية ما ترشحتش حتى لاي جايزه. ده غير غياب ملحوظ لعناوين زي ديس ستراندنج 2 وميتال جير سوليد ريميك اللي كنت اتمنى ان اشوفهم في الحفل ده. انا شايف ان جيف كيلي محتاج يعيد النظر في صياغه الحفل وطريقه الترشيح وحتى اسماء الجوائز وتوزيعها واستلامها، وانه المفروض يستغنى عن الفقرات اللي ملهاش لازمه اللي بتقلب بنتيجه عكسيه وبتزود من الملل. حفل جوائز الالعاب جيم اووردز 2024 حفل متواضع بالنسبه لي ومش افضل نسخه، واتمنى السنه الجايه انه يكون افضل، لاني فعلا بفكر اني ما اتابعهوش مره تانية. يا ترى تتفقوا معايا ولا لا؟ وحابب اعرف ايه هي الالعاب اللي انتم متحمسين لها، وهل استروبوت كانت تستحق جائزه لعبه السنه ولا لا؟ احب اشوف ارائكم تحت في الكومنت. وكالعاده ما تنسيش وما تنساش لو عجبك الفيديو اعمل لايك ما تبخلش، واشترك في القناه ما تخافش، وفعل جرس التنبيهات لو حابب تشوفني تاني. اشوفكم الحلقه الجايه، كل حلقه دايما يا رب مبسوطين، وكل سنه وانتم طيبين. مع السلامه.